قبل يومين لما كنا ب2019 كنت رايحة مستشفى ال subway عشان أقص شعري لأنه صار كتير قصير. المهم بعدين فتحت تيك توك عشان أنزل فيديو جديد لليوتيوب. أختي شافت الفيديو اللي نزلته وقالت إنه عجبها، وقالت كمان إنها جابت لي هدية. جيت أفتح الهدية لقيت كيكة بصل هي عملتها. بعدين فجأة بتتصل فيني معلمة الرياضيات بتقولي إني رسبت بمادتها، ولا تفني ولا تفني، عشان هيك حتكافئني وتعطيني شهادة تقدير وترفع اسمي، وتتصل بأهلي وتحكي لهم إنه زوجها حامل.